مرحبا اختي. اهلا وسهلا اخوي، تفضل. ما ادري، عندكم تيكيتات لاسطنبول؟ يعتمد شوكت تريد انت، شكد بالشهر، يا يوم، يا وقت. اريد 12 بشهر الجاي. دقيقة والله. 12 الشهر الجاي اكو بال7 الصبح طيارة، واكو بال6 العصر، واكو بال10 بالليل. ياهو تفضل؟ اريد هذا من الصبح، بس ايش قد تكلف ال ticket؟ 600 دولار. هذا روحه رجعه ولا بس روحه؟ لا، روحة رجعة. 600. زين، موظفين الدولة، ما موظفين، ماكو تخفيضات؟ لا، الا اذا تجيب كتاب من الدائرة مالتك. من ينطيني كتاب؟ يعني ما حد ينطيني. اي، يعني معناته اذا تسافر وحدك مو على الدائرة. اي. الا اذا عندك ايفاد ممكن تجيب كتاب من الدائرة، نسوي لكم تخفيضات حسب عدد المسافرين اللي من عندكم. لا، ما عندي. زين، لعد قصي لي ticket. okay، تدلل. شكرا. اهلا وسهلا.